اهلا حبيباتي، لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا اساسيات ديال الكروشي من الغرزه. كيفاش نصوبوها، ونوريكم حتى كيفاش كنصوبوا الورده باش تزوقوا. لو صوبتوا التقشرات تزوقوا بها. اللي غنحتاجوا كروشي، وغنحتاجوا خيط على حساب اللون اللي نتوما بغيتو. اساسيات الكروشي: اول حاجه نصوبوا الغرزه، كنديروا بحال هكا الخيط، كنلويوه على الصبع ديالنا وكنخرجوه من هنا بهذه الطريقه. من بعد ندخلوا فيه الكروشي وكنبداو كنديروا نخدموا بهذه الطريقه. دخلوا الخيط وسط العين، نلويو الخيط على الكروشي وكندخلوه وسط العين. نعاودوا مره ثانيه، نلويو الخيط على الكروشي نجروه يدخل وسط العين بحال هكا. هذه هي الطريقه، بحال هكا بحال هكا. هذه هي الغرزه. كنزيرو من طبيعه الحال، انا دابا ما كنزيرش غير باش نوريكم الطريقه. نديروه بحال هكا، كنجرو كنزير شويه بحال هكا. هذه هي الغرزه اللي كتستعمل بزاف، كنستعملوها باش كنبداو في الاول كنخدموا عليها بحال هكا شريط وتنطلعوا، اولا كنستعملوها الا بغينا نديرو الدائره، نبداو بالخدمه على شكل دائره. نعاود معكم بهذا اللون غادي يبان احسن. كنديروا دائره على الاصبع ديالنا، كنجبدوا الخيط بحال هكا، ندخلوا فيه الكروشي نزيرو شي شويه. من بعد هذا الخيط الصغير كنشدوه باليد اليمنى، واليد اليسرى كنشدو بها الخيط الطويل، وكنبداو نلوي الخيط وكندخلو في العين. نلوي الخيط وندخلو في العين، نلوي الخيط وندخلو في العين بحال هكا. كنستمر على هاد الطريقه وكنزير من طبيعه الحال هكا. اساسيات الكروشي: عندنا الغرزه الرئيسيه هي هذه اللي كنقولوا لها ديال السلسول، كنخدموها بهذه الطريقه هذه بحال هكا. نلويو الخيط على الكروشي ونخرجوه، نلويو الخيط على الكروشي ونخرجوه بهذه الطريقه. نشوفوا دابا الغرزه الثانيه. هذه كتسمى المنغلقه. ما كنستعملوش فيها الخيط، يعني ما كنجروش الخيط المره الاولى، ما كنلويوش على الكروشي بحال هكا كيف ما كنديروا. لا، هذه كندخلوا الكروشي دي مباشره بلا ما كنلويو عليه الخيط، وكنلويو دابا الخيط حتى دخلنا الكروشي، وغادي نجرو هذاك الخيط ونخرجوه. هذه كنسدو بها، تسمى منغلقه لان كتغلق لينا ديك الحاجه اللي عندنا. نوع الغرزه الثانيه او الثالثه كتسمى عمود. هذه كنلويو فيها الخيط على الكروشي بحال هكا، ندخلوا الكروشي، كنعاودوا نلويو الخيط مره ثانيه، كنجروه نلويو الخيط بحال هكا ثاني، وما كنخرجوش الخيط كامل الكروشي كامل، لا كنخرجوه عند العين الاولى اللي في الكروشي. تولي عندنا جوج، ها العين الاولى على الكروشي والعين الثانيه.
كنعاودو تاني نلويو الخيط على الكروشي وعاد كنجرو كلشي. هذه كتسمى عمود. ها هي الطريقه ديالها بحال هكا. هذه كتجي طويله كتعطينا الطول الفوق، شي واش كنقولوا لها عمود بحال هكا. هي الطريقه ديال الخدمه ديال العمود. هاد الكاميرا كيف ما وريتكم نلويو الخيط على الكروشي، كندخلو نعاودو نلويو الخيط مره تانية، كنخرجوه ماشي كنخرجوش كلشي، كنحتفظوا بواحد العين، كنلويو الخيط مره ثالثه عاد كنجرو كلشي هكا. المهم هادي غير باش نوريكم نوع الغرز بعض منها اللي عندنا. هادي هي الطريقه ديالها. نقدروا نديروه دائري، نديروه بالطول، يعني نخدموا على شكل دائره او نخدموا على شكل طولي يعطينا داك الخدمه مربعه، على حساب. كيبقى التفنن والابداع والحاجه اللي بغينا نصوبوها هي اللي على حسابها كنشوفوا اشنو او نوع الخدمه اللي غادي نتبعوها. ديما باش كنسد بالمنغلقه. دابا غادي نوريكم كيفاش كنخدموا نصف عمود. بالنسبه لنصف عمود كنخدموا بهذه الطريقه، كنلويو الخيط، كنخشيو الكروشي بحال هكا، كنجرو الخيط بحال خدمه تاع عمود، غير هي هنا في كاين الاختلاف. كنلويو الخيط على الكروشي كنجرو كلشي في مره واحده. هذه هي الاختلاف اللي كاين. كنلويو الخيط على الكروشي، كنخشيوه في العين المواليه، كنجبدو الخيط، كنلويو الخيط تاني على الكروشي مره تانية، كنجرو كلشي في مره واحده، كنعاودو عين اخرى. دي الخدمه ديالها. هي هادي راه مكتجيش طويله بزاف بحال الطول ديال العمود. نعاود مره اخيره، نلويو الخيط على الكروشي، نخشيوه في العين المواليه، نجبدوه، نخشيو الكروشي من الخيط مره تانية على الكروشي، كنجرو كلشي، كنديرو عين. هي هذه الخدمه ديالو. دابا غادي نوريكم كيفاش تصوبوا الورده باش تصوبوا اي حاجه صوبتوها. نفس الطريقه باش كنبداو.
كنحسبو 5، 1 2 3 4 5، وكنخشيو اولا ندخل الكروشي في العين الاولى بهذه الطريقه هكا، وكنجرو كلشي هكا. هذه هي الطريقه، نتمنى تكون واضحه. نعاودها معكم. واحد جوج ثلاثة 4 5، وكنخشيو في العين الكروشي في العين الاولى هكا. كنجبدو الخيط. المرحله المواليه هي كنخدمو غرزه ديال عمود، كنخدموها بهذه الطريقه هكا. كندلو الخيط ونجبدوه، وكنخليو العين الاخر كيوليو عندنا جوج في الكروشي، كنخدموها بهذه الطريقه هكا. ندخلو الخيط، ندخلو الكروشي، نجبدو الخيط، نلويو الخيط على الكروشي، نجبدوه في العين الاخرى حتى كيوليو عندنا جوج في الكروشي، وكنلويو الخيط مره تانية وكنجبدو. هنا خصنا نحسبو 12 عفوا 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ودابا غادي نسدوها، هاد الدائره هذه غادي نسدوها بعين اللي كتسمى منغلقه بهذه الطريقه هذه. نخشيو الكروشي في اول راس عمود وكنديروا ليه هاد الطريقه هذه بلا ما نكلويو الخيط، كنسدو بحال هكا. كنلويو الخيط وغنديروا 5 الاعمده في عين واحده بنفس الطريقه او بنفس الخدمه ديال السطر التحتاني. 1 2 3 4 5 في عين واحده بهذا الشكل. غادي نفوتوا العين المواليه، والعين الثانيه غنديروا فيها نص غرزه اللي كنخشيو بها، كنخشيو الخيط، كنخشيو الكروشي بدون ما نجرو، بدون ما نلويو عليه الخيط بهذه الطريقه، وكنجرو الخيط كنديروا هذه الطريقه هذه بحال هكا. كنفوتوا العين المواليه، العين الثانيه غادي نديروا فيها 5 ديال الاعمده بحال الاول،
الأعمدة، يعني خصني نلوي الخيط على الكروشي، نفوت الاولى والثانيه هي اللي غنخدم فيها بحال هكا. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، بحال هكا. كيجيو عندنا بحال الضريسات هكا، واحد هنا وواحد هنا. غادي نفوت هاد العين الاولى والعين الثانيه هي اللي غندير فيها نص غرزه بلا ما كنلوي الخيط. ها هي نفوت العين الاولى والعين الثانيه، غادي ندير فيها 5 ديال الاعمده. ها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. بداو كيتشكلوا ليا القنيتات بحال هكا. دابا غادي نفوت العين الاولى العين الثانيه وندير فيها نص غرزه بحال هكا. هما نفوت العين الاولى العين الثانيه ندير فيها 5 ديال الاعمده. ها هي واحد. هاد الكاميرا شويه. جوج، ثلاثة، ديما في نفس العين. أربعة، والخامس والأخير كل شيء في نفس العين. ها هو على هاد الشكل هذا. دابا غادي نديرو نص غرزة صافي وكنسدو صافي. ها هي تشكلات عندنا وريضة، هي هادي كنزوقو بها، نزوقو بها تقيشرات، نزوقو بها جليلبات، نزوقو بها اي حاجة حنا بغيناها. هي هادي الطريقة كيفاش تصوبوها، هي هادي.